السلام بنات، مرحبا بكم في القناة ديالي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى اللي شاف لا فيديو ديالي يدير لي لايك وابوني باش يدعم القناة ديالي. دابا بغيت نوجد مع بعضياتنا واحد الوصفة صراحة ديال الكحة اللي عنده السعال الجاف. تيقوني راه زوينة، راني مجرباها انا شخصيا. هنا كنحتاجو على الحامض، هنا درت الحامض البلدي كما كتشوفوا، راه كيكون صغير هوايا ماشي بحال الحامض الاخر كبير. هذا حامض بلدي. قسمت جوج حامضات على جوج كما كتشوفوا. نحتاج هنايا الزعتر، واحد المعلقه صغيره ديال الزعتر، وغنحتاج هنا واحد المعلقه صغيره ديال القرنفل. ودابا غادي نبداو الطريقه. دابا غادي ناخد واحد القرعه ديال الزاج كما كتشوفوا، راني غاسلاها ونشفتها قبل. دابا غادي ناخد هاد القرعه ديال الزاج، راه كبيره شويه. غادي ندير فيها دوك القطع ديال الحامض كما كتشوفوا. قطع ديال الحامض راني غسلتهم قبل ونشفتهم، راه باش ما تبقاش فيهم شي حاجه، شي تراب ولا شي حاجه. هنايا غادي ناخد واحد المعلقه صغيره ديال القرنفل، غادي نضيفها على هاد الحامض كما كتشوفوا. كنكتفي عا بمعلقه صغيره ديال القرنفل. ما نزيدوش عليها بزاف، معلقه صغيره ديال القرنفل كما كتشوفوا. وهاد الوصفة راها كتقوي حتى المناعة. هنايا عندنا الماء طايب كما كتشوفوا، غادي نفرغوا على هاد الحامض والقرنفل. غادي نفرغوا حتى نعمر القرعة حتى الفوق. هاد الوصفة راه كما قلت لكم راه كتقوي حتى المناعة اللي كيعاني من السعال الجاف وكيضرو راسو، راه يستعمل هاد الوصفة، راه كتقوي حتى المناعة بالنسبة للمرضى ديال كوفيد. هنا ملي كملت خويت فيها الماء كما كتشوفوا، غادي نسدها بالغطا ديالها وغادي نخليها تطلق. غت شي 4 سوايع هكاك تطلق مزيان عاد باش نستعملها. وهنا غادي ناخد واحد الكاس كما كتشوفوا، وغادي ندير فيه واحد المعلقه ديال الزعتر، معلقه صغيره ديال الزعتر، نعمرها مزيان المعلقه. غادي نديرها في الكاس كما كتشوفوا، غادي نفرغ عليها حتى هي الماء طايب بلا ما نديرو يتبخ فوق البوطه. غادي نكتفي بالماء طايب، كنفرغو على هاد الزعتر وغادي نخليه حتى هو يطلق مزيان، واحد الساعه يطلق مزيان عاد باش نستعملو. هنا من بعد ما طلقوا ليا كما كتشوفوا، انتو كتشوفوا اللون ديال الماء تغير، ولا اللون ديالو غادي بني شويه صفار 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 شويه تصفر ولا اللون ديالو مغلوق. وهنايا الزعتر حتى هو طلق كما كتشوفوا، طلق في الماء. هنايا غادي ناخد الكاس ديال الزعتر وغادي نصفيه في كاس اخر، نصفيه من هذوك الوريقات ديال الزعتر، باش غادي ناخد هاد الكاس وغادي ندفيه حتى نبغي ننعس عاد باش نشربه. ملي نبغي ننعس عاد باش ندفيه واحد شويه، وغنحليه بمعلقه صغيره ديال العسل الحر. دابا نوريكم في الاخير ملي غندير العسل. هنا غادي ناخد كاس صغير، ماشي كاس كبير، هنا كاس صغير غادي ناخد منه شويه من هذا الماء ديال اللي فيه الحامض وقرنفل، حتى هو غادي نفرغه في الكاس. غادي نحيد هذوك العويدات ديال القرنفل بالمعلقه باش يبقى ليا الماء ديالو. وتا هو نفس الطريقه، تا هو غادي ندفيه ملي نبغي ننعس، غندفيه وندير نحليه بمعلقه صغيره ديال العسل الحر. بجوجهم تنشربهم في دقه واحده في الليل ملي نبغي ننعس، عاد باش نشرب هذاك الكاس ديال الزعتر والكاس ديال الحامض. هما هنايا دفيتهم كما كتشوفوا، دفيتهم. ودابا غادي نضيف معلقه ديال العسل صغيره لكل كاس، غندير فيه معلقه صغيره ديال العسل الحر، بحيث ملي تيكونوا دافين دغيا
دغيا العسل غيدوب ليا في السائل ديالهم. دابا غنضيف معلقة صغيرة ديال العسل الحر كما كتشوفوا، غنضيف على السائل ديال الماء ديال الحامض، غنضيف عليه المعلقة ونخلطها راه دغيا تدوب في البلاصة. ودابا غناخد معلقة صغيرة أخرى ونضيفها في الخليط ديال الزعتر، تا هو دغيا غادا تدوب ليا فيه، وغادي نشربهم تنبغي ننعس عاد باش نشربهم راه تيدفيو ليا الحلق ديالي والصدر. اللي عنده سعال جاف وبالخصوص تيشدو في الليل، راه ما صراحة تيقولني راه ما تيبقاش يجيه ما كتبقاش تجيه الكحبة في الليل، راه فعالة جدا. والنتيجة راه كتبان من النهار الأول، راه 3 أيام مدة كتشربي مدة 3 أيام ولا 4 أيام ما تتبقاش فيك الكحبة. هو صراحة أحسن من السيرو، فعال جدا. كنتمنى تجربوا هاد الوصفة وتبعوها، راه نتيجتها مزيانة. وكنتمنى تشوفوا القناة ديالي وتبعوها وديروا لي زابوني ولي لايك، وكنتمنى لكم الصحة والعافية، اللي مريض الله يشافيه. هاي القرعة كما كتشوفوا اللي خدينا منها، اللي رقت فيها الحامض وقرنفل، خدينا منها كاس، راه تتبقاي تشربي منها شي 4 أيام ولا 5 أيام كتكفيك هذيك القرعة اللي درتي. وكنتمنى لكم الشفاء والعافية.